السؤال صعب بس الاجابه سهله. طيب ماشي قولوا. طيب يعني سامحين على اللي انا هقوله. السؤال بيقول ابله وبلبله، عجبني ادخله ما عجبنيش اطلعه. نعم يا اخويا. ايه في ايه؟ جرايه والله بتكلم. تعبيط ولا ايه يالا؟ طب ليه طيب؟ ايه قله الادب بتاعتك دي؟ انت سافل كده ليه؟ قله بل وتطلعه وتدخله، ايه الوساخه دي؟ صف النيه بس. خلي بالك انا ممكن دلوقتي اخلي نيتك الصافيه دي تبقى على الارض. يا ست الناس عارف. انت واقف الحريم تقول لهم كلام خارج زي ده ازاي يا زباله يا قليل الادب؟ انا جاي لك في الكلام. جاي لي مين ورايح لمين ياض؟ انت عارف انت بتقول ايه اصلا؟ طب هتفرج علينا الناس. انت عارف انت بتقول ايه؟ طب اسمعيني. ده مجنون. طب هقول لك انا والله اقسم بالله والله العظيم ثلاثه. اقسم بالله انت ما تحلفش يالا. يا استاذه الاجابه مش عيب. قابله بدخله ايه يالا اللي انت بتقوله ده؟ انت مجنون ولا ايه؟ لا مش كده. قابله وبلبله، عجبنا دخله ما عجبنيش اطلعه. لا ده انا اللي هدخل الشبشب دوت في عينك. طب اسمعيني والله الاجابه معيب. والله الاجابه معيب. هقول لك ليه. صلى على النبي. لو طلعت عيب اضربني بالقلم. موافقه؟ مش حد هنا كده. لو طلعت عيب اضربني بالقلم. مسك. طب اسمعيني. لو طلعت عيب اعمل اللي انت عايزاه. اضربني بالقلم، ايه اديني بالجزمه. الاجابه يا ست الناس الدبله. الدبله لما هي ضيقه مثلا يعني الدبله وهي ضيقه مش بنبلها عشان ادخلها، واحنا بندخلها بنبلبلها اللي احنا بننزلها واحده واحده. هو ده السؤال؟ هو ده السؤال. فاحنا بنقول صف النيه بس. انا نازل عشان لا اخلي ده الناس هو صف السؤال النية. في اوله حضرتك ما فيهوش صف نيه خالص.